بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم، صلى الله على محمد. يا الله يا رحمن، لا إله إلا الله، أستغفر الله، يا حي يا قيوم،
صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم
صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم
صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد يا الله يا رحمن لا إله إلا الله أستغفر الله يا حي يا قيوم صلى الله على محمد